هلو متابعيني، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت فيديو جديد، عمل مرقة البيتنجان على الحمص المجروش بالطريقة العراقية. طبعا بنات، هنا عندي حبة بصل مثرومة وفلفل بارد هم مثروم بهالشكل، ضفتهم على الزيت وبديت اقلب بيهم. هنا بعد شوية ما اخذت لون، بس شوي يعني حمستهم، فراح اضيف البيتنجان اللي مقطعته مكعبات وأبدي أحمس بيها. طبعا بعد ما حمستها شوية، هنا راح أضيف على مود النكهة دارسين مطحون وبهارات صفرة مال تشريب على مود تحسين لون المرقة، ومعلقتين أو خاشوقتين معجون الطماطة، وراح نبدي نحمس. طبعا لازم تنحمس جيد لأنه البيتنجان ما مقلى. وبعد ما انحمست وصارت بهالشكل، فراح نضيف الحمص المجروش اللي سالكته، وهذا شكله بعد ما ضفت الماي، وراح اراويكم النتيجة. وهاي بنات، بعد ما كملت شوفوا شلون طلع، يعني الطعم ما اسولفلكم، خرافي، وشوفوا لونها يعني وكلش طيبة، فجربوها. وهنا مسويت من شعري انا وياها، وسلمنا وسلامكم، ألف عافية، فانتظروني بالفيديو الجاي، مع ألف سلامة.